اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد، غوث الدخيل وغيث النزيل، حبيب الجليل، يا خير من يمم العافون ساحته سعيا وفوق متون الأينق الرسم. اللهم صل على الآية الكبرى، اللهم صل على النعمة العظمى، اللهم صل على الرحمة المهداة، اللهم صل على الشافع، اللهم صل على الشفيع، اللهم صل على من دلنا على كل باب خير. اللهم صلي وسلم على حكمة الحكمة ومنة المنة ونعمة النعمة، صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم، دافع البلاء والوباء والمرض والألم، من جسمه معطر مطهر منور، من اسمه مرفوع موضوع مكتوب على اللوح والقلم، بدر الدجى ونور الهدى ومصباح الظلم، سيد الكونين وشفيع الثقلين، صاحب الوجهتين وإمام الحرمين، جد الصبيحين وابن الذبيحين، قرة العين، الحبيب الزين، سيدنا محمد. يا أيها المشتاقون لنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت به على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وبما صلى به سيدنا محمد على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وبما صلى به آل سيدنا محمد على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وكل مصلي من ملائكة الرحمن وعموم خلق الإنسان ودوائر الجان ومن في الأكوان من أول النشأة إلى ما لا نهاية من الكمالات، يا رب صلي وسلم وأودع نور هذه الصلاة وسر هذا السلام في صحيفة كل واحد منا الليلة.